سلام، مرحبا بكم في قناتي مانيسا سافور. ان شاء الله تكونوا لاباس وانتم تتابعوا في الفيديو تاعي. كما تشوفوا الوصفه تاع اليوم راح تكون روز بصح بطريقه تاع الخليج، معروفه في الخليج بصح هي الاساس تاعها في اليمن. هي بالتحديد من مدينه حضرموت. راح يجي فيه واحد البنه ما شاء الله، شوفوا الحبه، كل حبه وحدها وكيفاه يجيك الطري من داخل مشرب بلا صوص للقلب. لازم تجربوه. كيما تشوفوا هنا فيه منكهات هكا قوية وفي نفس الوقت جد هايلة معاه، ويزيد يجي مدخن فيه ريحة الفحم. كيما تشوفوا يجي ما شاء الله. بلا ما نطول عليكم نفوت للوصفة. اول حاجة راح نستخدم الرز اللي يكون هو بسمتي، كيما نادرة الوسام ولا اي نوع. ديروا روز بسمتي اللي يكون الحبة تاعو طويلة. نغسلو مليح هكا بالماء البارد، ومن بعد نزيد له الماء السخون يكون يغلي باش ننقعوا فيه هكا مده حتى تقريبا نص ساعه ولا حتى اكثر من نص ساعه عادي. يعني كل ما تنقعيه كل ما يكون خير. نجيب الكوكوط نحط فيها طرف تاع الدجاج. انا درت نص دجاجه، نزيد عليها شويه بصل هنا مقطع كبير والهيل وثلاثه سنات ثوم والرند اللي هو ورق الغار كما يسموه، والملح. لازم نكثر شويه الملح باش تجيني الدجاجه بنينه. ونزيد القزبر الناشف ولا التيبل كما نحنا نقولوا، ونصب عليهم الماء سخون هكا. نغطي الدجاجه ونخليهم يغلو. هنا راح نقفل الكوكوط على جال هكاكا. درت شويه زيت باش ما تفيضش، واللي راح يحطها في كاسرونه عادي ما يديرش يعني الزيت عادي. نقفل على الكوكوط ونخليها تطيب، وفي نفس الوقت نجي هنا ندير المنكهات والملونات. في نفس الوقت ندير شويه كركم، نصب عليه الماء يكون سخون، ونحط زعفران، صب عليه الماء يكون بارد. كيما على بالنا الزعفران يعني يتحل في الماء البارد. نغطيهم ونخليهم حتى نحتاجهم. من جهة أخرى راح ندير لاماريناد ولا الخليط هذا تاع التوابل اللي راح نديره للدجاج. درت الفلفل احمر، الفلفل كحل، شويه كركم ما نكثرش، توابل الدجاج نملح شويه برك خاطر الدجاجه كيما قلت لكم قبيله في الكوكوط درت بزايد ملح. درت شويه زيت وشويه طماطم، لازم هكا باش تعطيني لا كولور هذيك تاع الشاوي. ونزيد الياغورت ناتور ولا الزبادي. نخلط كل شيء مع بعضها هنا. وكي طيب الدجاجه تاعي ندير لها الماريناد. هنا بعد ما طابت نحطها في البلا اللي راح يدخل الفور، ونحط عليه التتبيله هذيك، ونحاول نغطي الدجاج كله بالتتبيله هذه. هنا كيما طابت في الهيل وفي فك المنكهات هذيك جات القو تاع الدجاج هايل، يعني جا روعه. يعني طعم يجيك مختلف شويه، اللي البهارات مختلفه علينا ماشي كيما اللي مالفين نديروها. نجيب الكاسرونه تاعي وندير هنا الحوايج هذوما اللي راح نديرهم كلهم منكهات بصح حب، يعني كعب، ماشي مرحيين. عندي الهيل، عندي الرند، عندي فلفل كحل كيف يكون حب، ونزيد القرنفل. هما هنا عندهم اللومي اللي هو القارص المجفف، تلقى الكعبه تاعو صغيره هكا وتكون كحله. هنا ما لقيتش، يعني في البلاصه اللي حدايا ما لقيتش، دونك بعد درت شويه قارص عادي عصرته وجا هايل ثاني. خليهم هنا حتى كيما نقولوا يخرجوا النكهات هذيك مع الزيت. ومن بعد نزيد عليهم الرز ونخليهم هكا، نخليهم 3 دقائق بركا وعلى نار قليله. كيما قلت لكم هنا ما عنديش هذيك اللومي، دونك عصرت نص حبه قارص. ومن بعد جبت لاصوص هذيك اللي طاب فيها الدجاج، زدتها للرز. لازم يكون يغطيه، يعني هما نورمالمون يعني نقدروا نديروا الرز كيما نعرفوا كيلة تاع رز وكيلة ونص ماء. انا ما نعيرش، يعني نشوف بعيني هكا، يعني المهم يتغطى ويعود فايت هكا ان دوا مثلا ولا ان دوا يدمي. المهم نشوف بعيني وخلاص. هنا نديروا على نار متوسطه حتى يوصل المرحله هذه، يعني ينشف الماء هذاك من فوق برك، يعني مازال كاين الماء مع الرز. هنا نوطي عليه النار خلاص اخر حاجه، وندير له الزبده، مغرفه كبيره تاع زبده، ونرمي الفلفل اللي راح الاخضر ولا اي نوع عندك، ونغطي عليه على نار قليله خلاص.
ونخليه هكا واحد ربع ساعه ولا 20 دقيقه حتى ينشف بيان، وما نحيش ليه الغطاء تاعو، يعني ما نخلطوش حتى نجي نحطه. هنا نروح نجيب هاك المنكهات هذيك اللي عملتها والملونات. كما تشوفوا نورمالمون راح يجيني احمر اكثر من هذا، ما نعرف ممكن كثرت شويه الماء في الزعفران، بصح هما حتى في المطاعم راهم يديروا فيه الملونات الغذائيه، انا ما حبيتش ندير ملونات، قلت خلي هكا باش يزيدني النكهه. وهذا اللي هو الكركم. نديرهم هكا خطوط خطوط، مش نسحق يعني الرز تاعي كله اصفر ولا باش ما تخلطش الالوان في بعضها. نخليه هكا نغلق عليه ونخليه مده حتى ينشف، حتى يجي وقت التقديم. بعد لا كملت نجي هنا ندخنو، يعني ندير له الذوق تاع الفحم. نجيب هنا فحمه تكون شعلتها ونصب عليها شويه زيت، تبدا تخرج في البخار هذيك تاعها. هنا واش ندير، نغطي عليها ونخليها حتى تطفى. من ناحيه اخرى راح نجي نخدم لاصوص هذه اللي لازم تكون مرافقه للمندي. وش هي لاصوص هذه؟ سموها صوص الدقوس، يعني صلصه الدقوس. راح نجيب بصله كبيره ونجيب معاها جوز كعبات طماطم، من الاحسن نخير الطماطم تكون حمراء، ندير فيها شويه قزبر ولا تابل، وندير شويه فلفل كحل وقرن فلفل يكون اخضر، وممكن تستخدمي معاها ثاني القزبر اللي هو يكون اخضر، يعني كما نقولوا نحنا الدبشه. نرحي كل شيء مع بعضه وديروا فيها عصره قارص، ما صورتهاش، يعني لازم ندير فيها عصره قارص، ولا ما ديرتيش القارص ديروا مغرف ولا زوز خل، وديروا زيت زيتونه اذا كان كاين. وهذه هي لاصوص تاع الدقوس، تترافق مع المندي كما قلت لكم. شوفوا هنا النتيجة ما شاء الله، يعني ننصحكم جربوه، روعة، واحد الذوق هايل وواحد الريحة فيه روعة. تعرفوا أنا درتو في الليل والكوزينة الصباح كي جيت ندخل نلقاها بريحة القرنفل وريحة كل شيء، يعني روائح روعة وجاني هايل ما شاء الله. نتمنى تجربوه وتكتبوا لي في التعاليق. هنا ما بقى لي غير نقول لكم الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.